قال رحمه الله: فأول شعب العقل هو لزوم تقوى الله وإصلاح السريرة، لأن من صلح جوانيته أصلح الله برانية. لأن من صلح نعم. لأن من صلح جوانيه أصلح الله برانية، ومن فسد جوانيه أفسد الله برانية. نعم. هذا تنبيه في بداية حديثه عن التقوى. بين رحمه الله أنها شعبة من شعب العقل، أي أنها من صفات العقلاء أولي النهى أولي الألباب، لزوم تقوى الله سبحانه وتعالى وإصلاح السريرة. إصلاح السريرة أي إصلاح القلب، وذلك بأن تصلح بتقوى الله وخشية الله والخوف من الله سبحانه وتعالى. قال رحمه الله تعالى: لأن من صلح جوانيه أصلح الله برانية. لأن من أصلح جوانيه أي من أصلح داخله سره باطنه أصلح الله ظاهره. البراني هو الظاهر والجواني هو الداخل، فمن أصلح جوانيه أي أصلح داخله أصلح الله سبحانه وتعالى ظاهره. ومن فسد جوانيه أي باطنه أفسد الله برانية. وهذا بمعنى الحديث الذي تقدمت الإشارة إليه: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. روى ابن المبارك في كتابه الزهد عن سلمان رضي الله عنه قال: إن لكل امرئ جوانيا وبرانيا. قال: إن لكل امرئ جوانيا وبرانيا، فمن يصلح جوانيه يصلح الله برانيه، ومن يفسد جوانيه يفسد الله برانيه. نعم.